اهلين يا البنات، جيتكم ب un nouvel vidéo جديد sur YouTube. على بالي ça fait longtemps ما درتلكمش فيديو، ولا غالب كيما قال لك ضيق الوقت يا البنات. شوفوا هنايا، كنت صباح وصلت لمكان العمل تاعي، هنايا كنت داخله la classe تاعي باش نحط ال sac، نقلع la veste، نجبد الكتب تاع الانشطة من الخزانه، نحطهم فوق الطابله باش هكا كي ندخل يعني نكون رابحه الوقت. شوفوا هنايا ندخل القسم تاعي، نعتها لكم جديد تاع الفصل الاول، ça y est كملت معاهم. هذا قسم جديد، هو كيما قال لك بداية جديدة وكل شيء جديد، يعني كل خطره كل ما نروح لبلاصه جديدة راني نعتها لكم في اليوتيوب. وهنايا الصباح بعد ما داروا النشيد الوطني، انا ندخل نبقى نمسح في السبوره، نكتب تاريخ اليوم و même temps نقول اذكار الصباح مع تلاميذي. وهنايا وريت لكم هذا الدفتر تاع تلميذتي المجتهدة كنزة، نحيي لك من هذا المنبر حبيبتي. وبعدي هاك هنا يا البنات، التلاميذ كانوا خرجوا وانا بقيت هكا قاعدة في المكتب تاعي كاش ما نصحح كاش ما الاخر، surtout في كتب الانشطه، لانه ما نبغيش نضيع الوقت، فهمتوني؟ ومع الكتب هادو يقعدوا في القسم، يعني ما كاش في المنزل كيفاش نديهم معايا، alors قلت نصحهم هنايا في الدار، عفوا في القسم، من عندي الوقت وكلش، واني قاعدة ونشيخ معاكم ونحكي ونطلعوا ونهبطوا. ومن بعد حليت التاقة يا البنات، واحد المنظر مقابلني، الحشيش والحيوانات وكلش، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا هادو الخواتم هنايا، صح ديال الصفرة تاعي، اما ديك البيضة مشيت تاعي وقعدت نوري لكم فيها، كنت دايرتها و ça y est بعدو تعرفوا يتباعوا هنا في مستغانم. قولوا لي عد من parce que normalement قلال ولا نقطعوا ولا ما على باليش. هذه غير تسلفتها على اختي، ايا ولي ديتها من عنده قالها ça y est ما نزيدش نجيب منهم، هيا عجبوني. وهنايا بعدي هاك كيف فاتوا الدراري يروحوا يقراو، وبين ديك الساعة بين 11:15 ل12 كان الخوا باقي لي والشمس خرجت الله الله، لانه الصباح الجو يكون مغيم. ايا قلت نعاود نوري لكم الكلاسة هكا، وريت لكم هنا البيرو، الطوابل منها، وريت لكم كاع، يعني كلش كلش وريتها لكم كاملة. يعني كلاسة ما شاء الله، فيها الشوفاج، فيها كلش، يعني قايمة مقيومة كيما قال لك. ايا وريتها لكم البنات، وقولوا لي نتوما تلاميذ تاعكم est-ce que بداو اختبارات ما بداوش، درت لهم تقاويم ولا مازال، كاش دروس تبغوها نديرها ديروها، ولا كاش تمارين. يعني التلاميذ ننصحكم يا الامهات اللي تتبعوا الفيديو، كثروا لهم من حل التقاويم، يعني في اللغة العربية، في الرياضيات، في المواد الحفظ، حفظوهم، شدي عليه ال cahier وحفظيه ولا الكتاب ولا. اما في المواد الاخرى كثروا لهم من حل المواضيع. شوفوا هنا جيت نحل الطاقة، نوري لكم واحد المنظر يا البنات ما شاء الله، يعني هكا الحشيش، ومن غادي كاين السكان يسكنوا، كاين البط، كاين الدجاج، كاين كلش، يعني البلاصة شبتكم بزاف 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 بزاف. هنايا ما شاء الله، يعني بلادنا تبارك الله ما شاء الله. هنا كي تحلي هكا تكوني وحدك وتحلي الطاقة، داك المنظر يريح النفس، واحد الراحة، واحد الطاقة الإيجابية تحسي بها، ما شاء الله ما شاء الله. هنا التلاميذ تاعي انا نقول لهم كي تخرجوا ما تخلوا والو فوق الطابلة، تروسة وديروها في ال cartable، نقول لهم لا اتحملوا مسؤولية احد. هذه هي كيما قال لك. وهنايا خرجت من الكلاسة، كا بغيت نحط لكم غير شوية، صح ما بغيتش نوري لكم منه لانه كانوا عمال الصيانة تاع المؤسسة كانوا يخدموا كاع. عاود دخلت شوفوا واش لقيت يا البنات. هذه البشه القطة باغي تولد، بتجيبي مومو، بتجيب مومو تحوسي بلاصة الخزانة بلعتها بالكادة، خفت لا تدخل لي فيها ولا. ايوا شوفوا انا قاعدة نلحق فيها، هي خافت مني، قلت لها باش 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 راحت تجري، ما بغيتش نلحقها. شوفوا هنايا زميلتي جات في قلبها البطة مقلية في اللي يكون قاعد تقطع فيها. شتو ولا ما شتوش؟ فكرتنا بايام la cité. دارتها 11:15، قطعتها وقالت لي منيتي هنا البطة كاع كليتيها بالقشور، قطعتها وقلاتها وصاي. قلت لها فكرتيني بايام زمان، ايام la cité. شوفوا هنايا قلت لكم انا كي نقعد سموني نحل الطاقة يا البنات والمناظر الطبيعية. هذه الشجرة هنايا، من بعديها هنايا درنا احتفال في المؤسسة هنايا نتاع يوم الشهيد المصادف لي 18 فبراير. من هذا المنبر الله يرحم شهدائكم وشهدائنا وشهداء الوطن أجمعين وشهداء المسلمين أينما كانوا. وهنا بعد يوم طويل ويوم متعب وشاق كملت الخدمة تاعي و destination للدار. ايا وقعدت نقول لكم من هكا يعني مع الطريق وشيخ معاكم، واعتذر على الصوت البنات، ممكن راكم تسمعوا نوع من البحة. كم عارفين واحد اللي يكون في مجال التعليم، كما قال لك عذرا لاحبالي الصوتية. انا في مجال التعليم تقعد قعدي ديالي صامت اصمتو، يعني لازم نخدمو جسديا ونفسيا.